للنشر والتوزيع أبو معصوم الإيراني. عباس ما هو يا الطعن والله زمن. هذا الضوء مال الشباك بقي فدوى اروح لك. والله زمن عباس ما هو يا الطعن والله زمن، والله زمن. ما طلعت تجفن والله زمن. احفظها وياي. والله زمن عباس ما هو يا الطعن والله زمن، والله زمن. ما طلعت تجفن والله زمن. طول عمرك ما طول عني بهبتي، نسوان فوقه اندوت خيمتي، يتراكمن بس ما دروان اخواتي، يتراكمن بس ما دروان اخواتي. طلعن يدورن بالجثث كافلهي، طلعن يدورن بالجثث كافلهي. يتسابقن يتسابقن المشرع اركض بهضم، يتسابقن بعد شو يسوون؟ يتختلن يتختلن بين الجثث عني الزلم يتختلن، ويلا يتختلن بين الجثث عني الزلم يتختلن، ويلا يتختلن بين الجثث، ها يتختلن بين الجثث عني الزلم يتختلن. والله زمن عباس ما هو يا الطعن والله. انت احكي فدوها. والله زمن عباس ما هو يا، والله زمن. ما طلعت تجفن، اي والله زمن. والله بعد وصلت ابو فاضل. شو يقول احمد المشرفاوي؟ ادامك الله لمولاتك العقيلة زينب، وادام قلمك وحرقتك للعقيله زينب ولمولاك ابا الفضل العباس. يا احمد المشرفاوي ادعو لك من قلبي. قل اخوي ابو فاضل عباس عبرت الحكي ما ينحكي، مو كل شي قلت لك بيها. الله عباس عبرت الحكي ما ينحكي، التحليف وداعتهم، التحليف وداعتهم طفن شبعان بكي. تحلف عيونها شبعان بكي اخوي. ادريك شابع موت بس جيت اشتكي، ادريك شابع موت بس جيت اشتكي. بين تجت نسوانكم وين انتجي؟ النسوان علي انتجن، انا وين اروح؟ الله اكبر. بين تجت نسوانكم بيش انتجي؟ ما ينحجن بس دنك لك والبقى. ينعجن وتعثرن قدام خلق الله العلا وتعثرن. هاي شلونك؟ الله اكبر. ما ينحجن بس ذن اقول لك والبقاء ما ينحجن وتعثرن قدام خلق الله العلا وتعثرن. والله زمن عباس ما هو الضعن، والله زمن، اي والله زمن المطلعات تشتفن. عندك حال تحكيها؟ والله زمن عباس ما هذا مو قبول جوابك، فدوى روح لك احكيها ويزي.